لك لك هالطقم الفناجين القهوة. مش ولا شيء. شو اللي يضحك؟ شو اللي ما بعرف. وقعوا. شو حكيت؟ شو حكيت؟ ماما ماما بقول إذا طقم هالطقم الثلاثة طقم طالعين. ايه. من وين؟ من سوريا. اللي بالنص حلوة، اللي بالنص حلوة. شكرا. اللي على الشمال. من وين انت؟ تيليتابيز، من وين انتو؟ من سوريا. تليتابيز. شو عم تدرسوا؟ بدرس قانون. قانون. واللي بالنص شو عم تدرس؟ لا لساتني باخر سنة بالمدرسة. بالمدرسة. اخر سنة بالمدرسة يعني brevet؟ دكتور. شو brevet؟ راسك فايت بالجامعة. انت اخر وحدة. إدارة أعمال. وين الأعمال مقتلة بعضها هيك قاعد الصبح وش الضوء على التيك توك؟ شو هالإدارة الأعمال اللي مقتلة بعضها يا لساتني أدرس. ايه ان شاء الله بتكفي دراستك وبترجع على بلادك سالمة. يعني مين فيكم مجوزة انتوا الثلاثة؟ ما في، ما حدا مزوج. يا ويلي عليكم، قرطة عوانس، 3 4 5 6 كلنا على ال live عوانس. حط شو؟ ها لا.